أنا أقرأ برواية ورش عن الإمام نافع المدني من طريق النحاس عن الأزرق من كتاب التيسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله
يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله
والله يرزق من يشاء بغير حساب. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. والله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. قرأ الداني بها على الشيخ أبو قاسم خلف بن إبراهيم محمد بن خاقان الخاقاني، وقرأ على النحاس، وقرأ على الأزرق، وقرأ على ورش، وقرأ على نافع المدني رحمهم الله.